السلام عليكم البنات، مرحبا بكم. ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. في الفيديو تاع اليوم راح نستغلوا بقايا القماش اللي نقدروا نديروا بها ديكوراسيون للصالون تاعنا. تابعوا معايا الفيديو للنهايه، وما تنسوش اذا كان عجبكم الفيديو ديروا لي لايك، وايضا اشتراك في القناه، وايضا خليوا لي تعليقاتكم اسفل الفيديو. هنا كما راكم تشوفوا البنات راح نحتاج قطعتين من قماش يكونوا من لونين مختلفين. هنا قطعة يعني كل قطعة طول تاعها 60 سنتيم والعرض تاعها 40 سنتيم. بالنسبة للقماش تقدري تستعملي أي قماش البنات وأي لون راح يواتي مثلا الصالون تاعك، ديري أي قماش حبيتيه. هنا كيما راكم تشوفوا راني راح نخيط لي كوتي هذو، يعني القماش الأحمر مع القماش الباج، يعني راح نخيطهم بهذه الطريقة مع بعضهم من الجانبين في زوج. خيطت الجانب الأول كيما راكم تشوفوا، راح نرجعه كيما كان، راح نزيد نخيط الجانب الثاني. هنا البنات كيفاش شديت الطول تاعي والعرض تاعي. العرض عبارة عن القطر تاع الدائرة، يعني تقيسي القطر تاع الدائرة تاعك تحطيه كعرض. دائما زيدي شوي، مثلا إذا كان القطر تاعو 30، انتي زيدي مثلا 32 33، هذا على حسب يعني المخدة اللي عندك. بالنسبة للطول يعني هنا كما راكم تشوفوا رانا درنا زوج قطع تاع قماش، يعني احمر وباج. هنا واش نديرو باش نحسبوا الطول تاع القماش الباج والاحمر؟ واش نديرو؟ نروحوا نحسبوا المحيط تاع القماش تاع المخده تاعنا، عفوا المحيط تاعها، يعني هذيك الدائره نحطوا عليها المتر، هذيك الدائره نحطوا عليها المتر ونشوفوا شحال. اذا كان مثلا لقيناها مثلا 120، وش معناتها؟ معناتها 120 هذه راح نقسمها على زوج. راح ندير 60 القماش الأحمر و60 القماش الباج، كي نجمعهم مع بعضهم راح تعطينا 120. هذه هي الطريقة اللي تعتمدوها إذا كان عندكم مخدة كبيرة ولا صغيرة. تعتمدوا الطريقة هذه باش يعني تديروا القياسات تاعكم تكون قياسات واضحة، ويعني تكون 100% مع المخدة تاعكم، تجيكمش كبيرة ولا صغيرة. هنا البنات هنا بعد ما خيط لي كوتي راح نلقى بلي جهتين راهم مغلوقين وجهتين راهم مفتوحة. الجهة المفتوحة هذه البنات راح نجيب برا والخيط، راح ندير غرزات بهذه الطريقة من البداية حتى نرجع لنفس النقطة هذيك، يعني ما راحش نخيطوهم مع بعضهم، راح نخيطوهم من البداية حتى النهاية بهذا الشكل. وراح نخلي هنا الخيط تاعي مطلق، ما راحش نربطه وما راحش ندير الغرزة تاعي، راح نخليهم هكا مرخوفين وراح نعاود خيط جديد. وراح ندير نفس الطريقة مع الجهة المقابلة بهذا الشكل، وراح نعاود نفس الخدمة. راني ما قطعتش الفيديو، حبيتكم تشاهدوه للنهاية واش درت كامل هكا باش كاين ناس ما يفهموش مليح واش راني ندير، يعني كي نخلي الفيديو كامل راح يفهموا الطريقة مليح. وهذا البنات وهذا يعني الخدمة هذه تقدروا تعتمدوها كمشروع، يعني في المناسبات في الأعياد، يعني تقدري تخدمي مشروع، تشري هكا مخدة دائرية وتخدمي تشري قطع من قماش، ولا إذا كان عندك قماش هكا في الدار ما تحتاجيه تقدري ديريه كمشروع. والأسعار انتي اللي راح تحديهم على حساب السلعة تاعك. والتعب كيما راكم تشوفوا ما فيه حتى تعب، صدقيني في نهار تقدري تخدمي حتى 10 مخدات كي والو، يعني ماهيش حاجة اللي صعيبة. وإذا كان عندك ماشينة راكي دبرتيها، يعني الخدمة راح تكون بزاف سهلة. هنا كيما راكم تشوفوا راني تقريبا كملت. خيطت هذوك لي كوتي في زوج، كيما قلت لكم الخيط ما نربطوش، راح نخليه كيما هكا. هنا راح نقلب القماش تاعي، يعني جهة الخياطة راح ندخلها لداخل، نجيب المخدة تاعي وراح ندخلها بالطريقة اللي راح تشوفوها، لأنه مهما شرحت لكم تبقى الصورة يعني هي الأفضل، اللي راح تشرح لكم شرح وافي وكافي. الحاجة اللي نقدر نقولها لكم أنه هذوك الحاشيتين اللي خيطناهم وخليناهم مفتوحين، هذوك راح يجيو في المركز تاع المخدة تاعنا بهذه الطريقة. راح نزيروا الخيط تاعنا بهذا الشكل، بالكم تزيروه بزاف وتخليو الجهة الأخرى تكون يعني ناقصة، يعني خليو مسافة اللي راح تقدروا تزيروا فيها الخيط من الجهة الأخرى. بهذه الطريقة راح تزيروا وتشدوا مليح، راح تعطيكم منظر هايل هايل. إذا كان حبيتوا ديروا 4 ألوان
ما عليكم غير هذاك الطول تقسموها على 4. مثلا المحيط تاع المخدة تاعك نقولو 1.20 متر، تقدري تقسميها على 4 وتجيبي 4 قطع تاع قماش. هذوك القطع كل وحدة ديري الطول تاع كل وحدة 30 سنتيم، والعرض يبقى على حسب العرض تاع المخدة تاعك. إذا كان المخدة تاعك العرض تاعها 30 راح ديري العرض تاع المخدة تاع القماش تاعك 30، يعني راح تتحصلي على قطع 30 ومن بعد تخيطيه مع بعضهم، وهكا راح تحصلي على مخدة 4 ألوان. وهذا أيضا كما قلت لكم على حسب الذوق تاعكم، يعني كل ما تزيدوا في الألوان راح تقسموا الطول تاعكم إلى عدة قطع. هنا راح نكمل نربط الجهة الثانية بهذا الشكل، وراح نسقم المخدة تاعي. بعدها راح نجيب الإبرة والخيط، وراح نزيد نخيط هذوك يعني البلاصة اللي يعني ربطت فيها هكا، راح نزيد نخيطها هكا باش ما يعني الخيط هذاك ما يكونش عليه ضغط. هنا هكا نعاون انه الخيط ما يكونش عليه ضغط وما يتقطعلناش. هذاك اللي شديت به وزيرت به هذاك القماش. يعني بهذه الطريقة راح تكون خدمة تاعك مفينية، والخيط هذاك يعني ما يتزيرش بزاف ومن بعد يتقطع. هنا من جهة أخرى راح نجيب أي مغلاق تاع بيدونة ولا أي مغلاق تحبوه نتوما، باستعمال قطعة من نفس القماش تحبي اللون اللي تحبيه نتيا. راح نقص دائرة، بعدها راح نحكم بالإبرة والخيط بنفس الطريقة اللي كنا نخدموا بها دائما بهذا الشكل. الحاشية هذيك تاع الدائرة كامل راح ندور عليها بهذيك الإبرة والخيط. راح ندير المقفال تاعي لداخل وراح نزير. نخيطها مليح هكا باش تجيني شادة روحها مليح. بعدها راح نلصقها في المخدة تاعي في المنتصف، في البلاصة اللي درنا فيها هذوك الخيوط. يعني من الجهة الثانية ثاني راح نديرو نفس الخدمة هكا باش نغطيو العيوب وتكون الخدمة تاعنا مفينية ويكون إقبال. يعني الخدمة المفينية هي اللي راح تخلي الإقبال على الخدمة، يعني على المشروع تاعك بزاف. كي يشوفوا خدمتك مفينية كون كانية أنه الطلب عليها راح يزيد. وهنا حبيباتي يعني نكون وصلت لنهاية الفيديو تاع اليوم. نتمنى أنه استمتعتوا واستفدتوا، وما عليا غير نقول لكم تهلاو في رواحكم، ونتلاقاو في فيديو قادم إن شاء الله مع قناة منوعات أم ذاكر. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.